إنك أنت السميع العليم وتب علينا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا ورفعنا وسجودنا بجاه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نسألك بجلال وجهك وعليه سلطانك ونتوسل بك بجاه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا محمد يا أحمد يا أبا القاسم إنا نتوسل بك إلى الله أن تغفر لنا وترحمنا وتطهر قلوبنا من تدخيرك. اللهم شفع فينا بجاهه عندك. اللهم شفع فينا بجاهه عندك. اللهم شفع فينا بجاهه عندك. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمتك كافرين خالدين وآمنين علينا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من النفاق ورزقنا من الخير وعلمنا من أخيانا فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وصلى الله على سيدنا